وسلم سلاما تاما على سيدنا ومولانا محمد الذي تنهل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخاتمة. تنهل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتيم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم له. يا الله يا الله يا الله، اللهم اغفرها وارحمها ونقها من الخطايا كما نقيت الثوب الابيض من الدنس. اللهم برد مسمعها، اللهم برد مسمعها، اللهم برد مسمعها، اللهم اذكر ذكرها خيرا في الملأ الأعلى، في الملأ الأعلى، الملأ الأعلى. اللهم إنا نسألك أن تعطيها شفاعة رسول الله صلى الله عليه وسلم ومعرفة رسول